السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة ابن بطة. ده الفيديو الذي طال انتظاري أنا شخصيا ليه. يعني الفيديو بتاع المتحف ده أنا بجهز له بقاله كتير، ويمكن هو من أحد الأسباب اللي خلتني أتأخر شوية في إن أنا أبدأ القناة، لكن الحمد لله إن شاء الله هو أديكم بتتفرجوا على الفيديو. حابب أشكركم في الأول وأقول لكم إن إحنا وصلنا ل 100 مشترك على القناة، وحابب أشكركم أكتر على رسائل دعمكم وتشجيعكم. الرسائل دي مش عارف اقول لكم، يعني عملت فيا كده دفى كده من جوه، يعني رسائل جميله جدا، رسائل تقدير وتشجيع ودعم. عايز اوصف لكم كميه الحب اللي بقت جوايا كده ليكم، يعني انا متشكر لكم جدا. هحاول اوصف لكم احساسي كده اللي جوه بان انا اعمل لكم فيديوهات تبسطكم وافرجكم كده دايما على حاجات انتوا يعني حابين تتفرجوا عليها. من اول 20 رمضان كده وانا جالي دور برد جامد، معلش سامحوني بقى في التاخير. الحمد لله عملت PCR ومش كورونا، بس نزلت برد جامده حتى لسه باين في صوتي لحد دلوقتي، بس ان شاء الله خير يعني. وانا قاعد في البيت الكام يوم دول كلمتهم في الشغل قلت لهم ان انا مش هقدر اروح، لاني كنت بشتغل من يوم 20 رمضان وانا تعبان ومتخيل ان انا هخف. ايه يا عم الشبح، بس واضح ان انا يعني لازم اقعد في البيت. يعني الناس دي هتقعد تستناك كتير. ايه يا عم في ايه؟ الناس دي مستنيه الفيديو بقالهم كتير، هتقعد بقى تتكلم كتير؟ خش على الفيديو على طول. طيب حاضر، يلا بينا يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا محطة إتشون في الصابواي اللي فيها المتحف الوطني الكوري، ناشونال ميوزيوم اوف كوريا. وهنمشي دلوقتي كده الجزء اللي بره ده المدخل بتاع المتحف عشان نوصل للغرفة المصرية اللي احنا جايين نعمل عليها الفيديو ده. طبعا زي ما احنا شايفين الساحة اللي بره دي ساحة عشان الناس تقعد تستمتع كده بالجو بره لما تحب تريح من اللف جوه، او لما يجوا يستمتعوا بالمنظر الجميل قبل ما يخشوا ياخدوا صور جميلة. وفي مطعم على الشمال، وفي بعد الساحة دي في بحيرة كبيرة كده برضو عاملة منظر جميل. البحيرة دي ممكن تلاقي منها كتير، البحيرة دي ممكن تلاقي منها كتير في أماكن كتير. لما تزورها بيعملوا بحيرة صغيرة كده يخلوك تشوف مناظر جميلة، تشوف المية، تشوف سمك في المية، تقعد جنب المية كده تستمتع بالجو، تاخد صور هناك، بتعمل نوع من الراحة النفسية للبني آدم كده. منظر سمك روعة بصراحة، يخليك انت مش عايز تمشي وتسيبه. كل ما كنت اجي امشي احس ان انا عايز افضل اقعد، بس في صديق ليا مستنيني جوه، فانا لازم ادخل بسرعة عشان ما اتاخرش عليه، وانا اساسا متاخر عليه 10 دقايق او ربع ساعة. وهنا طبعا خريطة للمكان عشان تعرف مكانك وتعرف المكان اللي انت عايز توصله بالظبط. ده المبنى الرئيسي، وده مبنى فرعي خاص بالأطفال. اللي عرفته إن ممكن الأطفال تستمتع هنا عن طريق تجربة حواسهم الخمسة. طبعا هتلاقي إرشادات طبعا تعرفك انت فين ومنين في كل حتة عشان ما تتوهش، عشان لو في أطفال برضو في المكان تعرف توصل لهم بسرعة. كده احنا دخلنا من أول بوابة في المبنى الرئيسي، في على اليمين استعلامات تقدر تعرف أي حاجة انت عايز تسأل عليها، وفي قدامنا دي البوابة طبعا اللي هنخش عليها. لو معاك حاجة مثلا ما ينفعش تدخل المكان بتصور على الجهاز، طبعا يقول لك دي مش هينفع تدخل أو ينفع تدخل يعني. أهلا بيكم في المتحف الوطني الكوري. بص كده، أول حاجة هنلاقيها هنا ده الممر الرئيسي جوه المبنى.
طبعا برضو خريطة تانية، بيعملوا حاجات جميلة في الخرايط بتاعتهم هنا، كل خريطة بشكل وبماتريال معين. هنا بيقولك موجود ايه في الدور الأول والدور التاني والدور التالت. ودي حاجة من الحاجات الجميلة اللي هنشوفها كتير، بروجيكتور على الحيطة بيعرض لك عن طريق الفيديوهات كده ازاي الأحوال كانت بتمشي في البلد في فصول السنة الأربعة. تعالوا نكمل كده ونبص بصة. أنا بيديلك نبذة كده عن الحاجات اللي هتشوفها في الأدوار دي. نروح بقى ايه ندور على صديقي يوسف، عشان هو زمانه كده يعني هيزعل مني. لسه احنا في الدور الأرضي وقابلت صديقي يوسف، وماشيين كده نبص ايه اللي هنلاقيه في الدور الأرضي. هنا المحل الجميل ده بقى اللي بيبيع قطع تذكارية كده للمتحف، لو حابب تجيب هدية لحد، عايز تفاجئ حد كده بسربرايز كده جميل. في حاجات جميلة هنا جدا. 방사선이랑 마스크 세트를 아 이건가 봐. ودي طبعا كده زي ما احنا شايفين احدى القطع الأثرية كده، عشان كبيرة حاطينها كده في الهول بتاع المبنى. تعالوا الأولاني هنلاقي غرف ومعرض ما قبل التاريخ والتاريخ القديم، ومعرض تاريخ العصور الوسطى وأوائل العصر الحديث. الدور التاني غرفة الأعمال المتبرع بها للمكان. في ناس اتبرعت ببعض القطع اللي كانت عندهم اللي بقالها فترات زمنية كبيرة فتعتبر قطع أثرية، اتبرعوا بيها للمكان عشان الناس كلها تشوفها. ده غير اللوحات والمخطوطات. الدور التالت فيه النحت والحرف اليدوية ومعرض الفن العالمي. كنت طالع أطلع من مكان النزول. الاستعجال وحش. دي استراحة صغيرة كده، فيها شاشة جميلة كده. الشاشة دي طلعت تاتش، يعني تلمس أي قطعة كده على الشاشة يطلع لك كل التفاصيل بتاعتها. تعالوا نجرب. ده أنا ويوسف صديقي. جميل. تعالوا نشوف الشاشة دي كمان. لا دي مش تاتش، بس استراحة تانية كده، بس الشاشة مش تاتش. ده الدور التالت. وهنا الصدمة الكبيرة. صديقي يوسف من أول ما قابلته في المتحف وإحنا بندور على الغرفة عشان أنا ما كنتش فاكر مكانها بالظبط، بيقول لي ما يمكن اتشالت، بيهزر. وفجأة اكتشفنا إن فعلا الغرفة اتشالت. الغرفة تم افتتاحها مع كل الغرف أو المحتويات بتاعت جاليري الفن العالمي يوم 16/12/2019. الغرفة المصرية اتشالت بعد افتتاح جاليري الفن العالمي وعرض الغرفة المصرية اللي فيها محتويات جاية من متحف بروكلين في الولايات المتحدة. وسبحان الله، اجي اصور واعمل فيديوهات والفيديوهات تطير من على التليفون، وارجع تاني عشان اصور الاقي الغرفة اتشالت بعد 3 سنين. حسيت ان دي علامة يا مارد بصراحة. ومن ساعة ما الشمس اتعمدت على وشي وانا داخل اجرب احط اسمي اشوفه بالشكل الفرعوني على الشاشة، وانا حاسس ان في حاجة وان دي علامة يا مارد. وده يا اخوانا اسمي بالشكل الفرعوني. مش عارف هعرف احفظه ولا لا، وعشان الموضوع مش تراجيدي فهحاول اخد الموضوع بشوية كوميديا كده يعني. الورقة والقلم خدتيني 100 قلم. أنا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي اتظلم. بالورقة والقلم خدتيني 100 قلم. أنا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي اتظلم. ليه اللي جايلك أجنبي عارفة عليه تطبطبي وتركبي الوش الخشب
وعلى اللي منك تقلبي. عارفة سواد العسل اهو ده اللي حالك ليه وصل. ازاي قوليلي مكملة وكل ده فيكي حصل. يا بلد ما عندها نفسها، يا كل حاجة وعكسها. ازاي وانا صبري انتهى لسه بشوف فيكي امل. ليه اللي جايلك اجنبي عارفة عليه تطبطبي وتركبي الوش الخشب وعلى اللي منك تقلبي. ترضاك وهي بتحضنك وهو ده اللي جننك. بلد ما تعرف لو ساكنها ولا هي بتسكنك. بتسرقك وتسلفك ظلمك وبرضه بتنصفك. ازاي في حضنك ملمومين وانتي على حالك كده. اسفين مضطرين هناخد جولة عن بقية يعني جزء من باقي المحتويات اللي موجودة في المتحف. يعني هنخش كده الغرفة بتاعت آسيا الوسطى، وهنخش الغرفة بتاعت اليابان، ونحاول نخش الغرفة بتاعت الصين. يعني هنبص بصة سريعة كده، ويا رب الفيديو يعجبكم كده ان شاء الله يعني. وهحاول برضو يعني احط لكم حاجات كده من اللي لحقتها، يعني من اللي كنت بعتها مثلا رسالة كده بقول لحد ان انا في المتحف. آه، يعني هوري لكم كده شوية حاجات من اللي الحقها يعني. طبعا دي الغرفة بتاعت آسيا الوسطى. برضو موضوع البروجيكتور على الحيطة ده شيء رائع، يوري لك الحياة اتطورت ازاي، والناس اتنقلت من فين لفين، والأجواء كانت عاملة ازاي، والحضارات اتنقلت من فين لفين. ده شيء جميل جدا برضو. لو عايزين بعد كده اعمل لكم بقى يعني فيديو خاص بكل غرفة، لان دي كده انا يعني همشي خطوات سريعة كده بس في الحاجات اللي احنا هنتفرج عليها. انما لو عايزين اقف على كل حاجة لوحدها وناخد تفاصيلها كده، قولولي في الكومنتات وان شاء الله اعمل لكم فيديو تاني. كل قطعة اثرية طبعا عليها الشرح بتاعها، بس انا لو قعدت اشرح لكم كل قطعة اثرية يعني ممكن الفيديو ياخد 3 4 ساعات. لو حابين نعمل عن كل غرفة من دول، ممكن بعد كده نعمل عن كل غرفة ونقعد نتكلم عن قطعة قطعة وناخد وقتنا براحتنا. ويبقى مثلا الغرفة دي حتى تاخد لها 4 5 فيديوهات نعملهم نكملهم في السلسلة كده. ده لو حابين يعني قولولي في الكومنتات ونشوف هنقدر نعمل ايه. دلوقتي بعد ما الغرفة اتشالت انا بلاقي ناس في بعض الغرف دلوقتي وانا بلف. لما جيت وكانت الغرفة المصرية موجودة تقريبا ما كانش فيه حد في المعرض الا وكان جوه الغرفة المصرية. يعني بعد ما خلصت في الغرفة المصرية لفيت كده خدت جولة سريعة برضو، ما كنتش بشوف الاتنين تلاتة اللي ماشيين جنبي دول هنا. يعني هنا كده في الغرفة دي في اتنين تلاتة بيتفرجوا على القطعة، ما كنتش بلاقيهم فعلا حقيقي. يعني انا كنت مستغرب ازاي الغرفة بقالها 3 سنين ولسه برضو الزحمة عليها، والناس بتيجي بس تتفرج عليها وما بيلفوش في بقية المعرض. او يمكن بيلفوا بس يعني. انا قعدت حوالي 3 او 4 ساعات بعمل فيديو عن الغرفة عشان انقي براحتي، وفعلا كان يعني كنت بعدي بكتفي من الناس، واتأخرت لاني ما كنتش عارف اصور صورة كويسة من الزحمة اللي كانت موجودة. مش عارف، يا رب يجيبوها تاني كده او احنا بقى نروح نتفرج عليها في بروكلين.
تاج محل والغرفة الهندية، جنوب آسيا. 팔이 왜 되게 긴 거? ندخل على غرفة الصين. طبعا احنا عندنا بعض الخلفية عن الثقافة الصينية برضو، عشان احنا بنتعامل مع الصين كتير، وفي منهم كتير كانوا عندنا في مصر، فاحنا الى حد ما عندنا خلفية. ندخل على الغرفة بتاعت اليابان.
طبعا برضو احنا عندنا خلفية عن اليابان من متابعتنا للتكنولوجيا الياباني من زمان. وده شكل وتصميم البيت الياباني في أحد الأزمنة، ويمكن لو ركزنا نعرف إن دي يمكن تكون دي أحد الأسباب في تقدم الناس دي، وهي إنهم حتى اقتصدوا في مساحة بيوتهم عشان يركزوا بس في إزاي يتقدموا لقدام وإزاي يطوروا من بلدهم. البيت كله تقريبا عامل زي الأوضة يعني. بعد ما أمريكا ضربت اليابان بقنبلتين نوويتين في الحرب العالمية التانية، استسلمت اليابان واستقلت كوريا عن اليابان. وفي التحرير ده سنة 1945 استولت كوريا على متحف حكومة جوسون العام وأطلقت عليه اسم المتحف الوطني. المتحف الوطني الكوري بيستقبل أكتر من 3 ملايين زائر سنويا، وبيصنف كواحد من أكتر المتاحف زيارة في العالم والأكثر زيارة في كوريا. وكل قطعة أثرية هنا معاها معلومات وشرح للقطعة مكتوب عليها بالإنجليزي والكوري. تم دمج متحف جيسونج مع متحف جيسونج للمتحف الوطني في إبريل 46، وتم تغيير اسم المتحف الشعبي الوطني في جبل نمسان لفرع نمسان للمتحف الوطني في ديسمبر 1950، وتم تاني نقل المتحف الوطني إلى فرع نمسان التابع ليه في أكتوبر 1954. تم إضعاف المتحف الوطني كتير بسبب الدمار اللي حصل بعد الحرب الكورية، وطلب كيم تشاون مدير المتحف ساعتها من الرئيس سينغمان ري توفير مساحة مناسبة للمتحف عشان يحافظ على مجموعاته وعرضها. أمر ري بإصلاح جزء من قصر ديوكسوجونج اللي اتدمر في الحرب واستخدمه كمتحف وطني جديد، وتم افتتاحه للجمهور في 1955. تم نقل المتحف الوطني من جبل نمسان إلى ديوكسوجونج 1955 يونيو 23. ونقلت السلطة الحاكمة المتحف الوطني من وزارة التعليم لوزارة الثقافة والإعلام في 24 يوليو 1968، وأعيد تنظيم المتحف الوطني ودمجه مع متحف ديوكسوجونج للفنون في مايو 1969. في عام 1972 بعد 27 عام من افتتاحه استولى المتحف الوطني أخيرا على مبناه الخاص واللي كان موجود جوه قصر جيونج بوك يونج. تم تصميمه وبناء المتحف اللي بتبلغ مساحته 14,000 متر مربع من قبل إدارة التراث الثقافي، وتم بناؤه كنسخة طبق الأصل من مبنى خشبي وطني، وتم تغيير اسم المتحف رسميا للمتحف الوطني الكوري في الوقت ده. تم برضو تغيير اسم المتحف الوطني لكوريا، وتم نقله من قصر دوكسونجونج إلى مبنى جديد في قصر جيونج بوك يونج. وأعادوا تنظيم جميع المتاحف الفرعية بوصفها متاحف وطنية إقليمية، ده في أغسطس 1972. في 1978 في 6 ديسمبر افتتح متحف جوانجو الوطني، وفي 1979 في 12 أبريل افتتح متحف جينجو الوطني، وبرضه افتتح متحف جينجو الوطني بعد كده في 1984 في 2 نوفمبر. سنة 1986 بدأ مشروع لتحويل مبنى حكومة جوسون العامة السابق لمتحف باستثمار أولي قدره 27 مليار و7 وون كوري. وفي 1986 برضه في 21 أغسطس تم نقل المتحف الوطني الكوري لمبنى الكابيتول اللي تم تجديده، وافتتح متحف تشيونجو الوطني في 1987 في 30 أكتوبر، وافتتح متحف جونجو الوطني تاني في 1990 في 26 أكتوبر، وتم تفكيك المتحف الشعبي الوطني وإعادة تنظيمه في 30 أكتوبر 1992، واتنقل متحف بويو الوطني لمبنى جديد
6 أغسطس 1993. وافتتح متحف دييجو الوطني 1994 في 7 ديسمبر. وأثار نقل المتحف الوطني الكوري لمبنى حكومة جوسون العامة السابق قدر كبير جدا من الجدل، لأن كتير من الكوريين شافوا إن المبنى ده بالذات رمز للاستعمار، فما كانوش موافقين على ده يعني. وتم نقل المتحف الوطني الكوري لمركز التعليم الاجتماعي اللي تم تجديده في قصر جيونج بوك كونج في 13 ديسمبر 1996. وتم تعيين الموقع الجديد للمتحف الوطني الكوري في يونغسان 31 أكتوبر 1997. سنة 2000 تولى المتحف الوطني الكوري اتجاه بناء مبناه الجديد ليحل محل وزارة الثقافة والسياحة. وافتتح متحف جيجو الوطني 15 يونيو 2001. وافتتح متحف تشونشون الوطني 30 أكتوبر 2002. وتم إضافة قسم التاريخ للمتحف الوطني الكوري في 20 نوفمبر 2003. وتم نقل متحف غونجو الوطني لمبنى جديد في 14 مايو 2004. وتم إغلاق المتحف الوطني الكوري في قصر جيونج بوك كونج 17 أكتوبر 2004. وتم نقل المتحف الوطني الكوري رسميا، دي آخر حاجة، من قصر جيونج بو كوغونج إلى يونغسان في 31 ديسمبر 2004. يانجوسان دي فيها محطتين، محطة يانجوسان ومحطة إيتشون. احنا لما رحنا نزلنا في محطة إيتشون لأن هي قريبة من المدخل، بس رسميا المبنى بيتقال إن هو في منطقة يانجوسان. يا رب أكون وصلت لكم معلومة كويسة وشفتوا حاجة كنتوا يعني تفكروا تتفرجوا عليها. ولما تيجوا إن شاء الله هنا إن شاء الله تروحوا تزوروه، لازم تروحوا تزوروا المتحف ده، هتتبسطوا جدا إن شاء الله. في الآخر أتمنى إن انتوا تكونوا مبسوطين. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة وتقولوا رأيكم في كومنت وتشيروا الفيديو وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة. اتفرجوا على الفيديوهات اللي فاتت وشوفوا الفيديو ده واستنوني في الفيديو اللي جاي. بحبكم، سرانيه. وبحبك وحشتيني، بحبك وانت نور عيني، ده وانت مطلع عيني، بحبك موت. لفيت قد ايه لفيت، ما لقيت غير في حضنك بيت، وبقولك انا حنيت بعلو الصوت، وكأن الوقت في بعدك واقف ما بيمشيش، وكأنك كنت معايا بعدتي وما بعدتيش، في دم حبيبتي وأمي وزي ما أكون ببتدي أعيش. وبحبك وحشتيني، بحبك وانت نور عيني، ده وانت مطلع عيني، بحبك موت. بعدت كنت هعمل ايه، مين اختار غربته بايديه، لكن حبك ده ما نسيتهوش وعاش فيا. ليه هتأسف على الغيبة، ما غبتيش لحظة وقريبة، ما
حدش عنده كده طيبة وحنية، وكأن الوقت في بعدك واقف ما بيمشيش، وكأنك كنت معايا بعدي وما بعديش، في دم حبيبتي وأمي وزي ما أكون ببتدي أعيش، وبحبك وحشتيني، بحبك وانتي نور عيني، ده وانتي مطلع عيني، بحبك موت.